ديال القزبر ومعدنوس مقطعين. عندي معلقه صغيرة ديال فلفله حمراء، عندي معلقه صغيرة ديال الكمون، وعندي راس معلقه ديال السودانية غبرة، وكنضيف عصير د ليمونه حامضه، وعندي نص كاس ديال الماء. غنزيد معلقه ديال الملحة، معلقه صغيرة. كنحرك التوابل ديالي مزيان مزيان حتى كيتجانسوا. بالنسبة للسمك انا قطعته على هذا الشكل هذا، شرائح اللي على شكل filet، حتى باش كيدخل فيهم الشرموله وكيتشربوا كيتجيو بنانين. وغادي نبدا نشرمل الحوت على هذا الشكل هذا، كنتبلها مزيان وكنحطها على جنب حتى كنكمل السمك ديالي كامل. ومن بعد كنخليه لمدة 20 دقيقة مرقد في هذه التتبيله هذه، كتعطيه واحد البنه واحد النسمه هائلة.